فيديو جديد وسؤال جديد بيطرح نفسه، هل اندونيسيا بلد متقدمة ولا بلد نامية؟ لو جربتوا تسألوا السؤال ده قبل كده ففي فيديو النهاردة هنحاول نعرف اجابته. اندونيسيا بلد فيها حوالي 270 مليون نسمة، رقم كبير يخض شوية، بس الحقيقة ال 270 مليون نسمة دول متوزعة على مساحة كبيرة جدا. يعني مثلا لو جربت تاخد طيارة من اول اندونيسيا لاخرها، يعني من بابوا لسومطرة، فهتاخد 9 ساعات. طبعا لسه مفيش طيارة عملتها لحد دلوقتي، بس ده افتراضا. ولكن هل اندونيسيا متطورة ولا مش متطورة؟ ده اللي هنحاول نعرفه في فيديو النهارده لو عندكم فضول زي بالظبط، لان انا كان عندي الفضول ده من اول لما جيت اندونيسيا. فهنحاول نعرف الموضوع ده من خلال الاحصائيات الموجوده بتقول ايه، بس كمان هنحاول نشوف الشارع بيقول ايه، ده غير احنا كاجانب شفنا اندونيسيا ازاي. بس قبل ما نبدا ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، ولو حابين تتابعوني على الانستجرام فده الانستجرام بتاعي. خلينا نبدا كده ونشوف الاحصائيات بتقول ايه. مبدئيا كده بالصدفة اكتشفت انه في فبراير 2020 اللي فات الولايات المتحدة قررت انها تخرج اندونيسيا من تصنيفة الدول النامية. يعني من خلال تمثيل التجارة العالمية قرروا انه تجاريا اندونيسيا من الدول المتقدمة. الجدل بقى تحديدا حصل بسبب ان القرار اتاخد بناء على اجندات خاصة للولايات المتحدة لمنفعتها الخاصة. يعني هي مش سهلة ومش سالكة، يعني ما كانش بناء على اداء اندونيسيا الاقتصادي ومؤشراتها الاقتصادية. لو هنتكلم على اقتصاد اندونيسيا في العموم ممكن نعرف كده كم معلومه على الماشي. اول معلومه ان اندونيسيا من الدول المشاركه في الجي 20. ايه هي الجي 20؟ الجي 20 دي قائمه وبيتعمل لهم اجتماع او فورم كل سنه بتضم اكبر اقتصاديات العالم، اكبر 20 اقتصاد في العالم، منهم استراليا، اليابان، المانيا، الصين، السعوديه، كندا، تركيا، وبلاد كتير مش عارفه اقولهم كلهم، وطبعا اندونيسيا. الدول دي مجتمعين بيملكوا حوالي 80% من اقتصاد العالمي، يعني الناتج الإجمالي المحلي الجي دي بي، و75% من صادرات العالم، و60% من سكان العالم. يعني ده دليل على قد ايه الاقتصاد الاندونيسي مهم ومتطور. تاني معلومة ممكن نعرفها على الماشي هنعرفها من مؤشر اسمه مؤشر الحرية الاقتصادية أو Economic Freedom Index. المؤشر ده مقسم بلاد العالم من بلاد حرة اقتصاديا لبلاد تقريبا حرة اقتصاديا، لبلاد حرة نص نص، لبلاد تقريبا مش حرة، لبلاد مش حرة خالص، لبلاد اصلا مش في القائمة. اندونيسيا بقى موقعها فين؟ اندونيسيا موقعها في البلاد الحرة نص نص بتقييم 56، يعني بلد رقم 56 في الاندكس ده كله. وفي الاندكس ده اشاروا ان الناتج المحلي الاجمالي لاندونيسيا الجي دي بي بتاعها بيوصل ل 3.7 تريليون، وده رقم ضخم جدا ولازم نحترمه. يا ترى بقى الشارع في اندونيسيا بيقول ايه؟ واحنا كأجانب جينا اندونيسيا لاول مره وشفنا اندونيسيا ازاي. حقيقه لما قبل ما اجي اندونيسيا في 2017 كنت متخيله ان اندونيسيا طبيعه حلوه وبس، بس فكرتي بدات تتغير لما عرفت ان انا اتقابلت وبدات اتفرج على فيديوهات وبدات اقرا شويه عن اندونيسيا عشان قبل ما اجي ابقى محضره نفسي. ولكن اتفاجئت حقيقه لما وصلت اندونيسيا وشفت اندونيسيا عامله ازاي. لان اول لما وصلت نزلت في جاكرتا اللي هي العاصمه، وجاكرتا مكونه من ناطحات سحاب، والمدينه فعلا تحس ان انت في كوالالمبور، تحس ان انت في منطقه متطوره شويه. In my opinion, Indonesia is a developed country if we focus only in Java Island, but if we take all Indonesian islands, yeah, still developing, but not developed yet, underdeveloped. That's my opinion. A question: is Indonesia a developing country or already a developed country?
So in my point of view, in 2018, 19, 20, the GDP per capita was 3.1, but now in 2021, the GDP per capita is 4.4. So Indonesia is already included in developed countries. Some reports says Indonesia included in developed countries, but some reports say Indonesia is still a developing country. But what I see in these 3 years, Indonesia is already a developed country. قررت أسأل الناس في الشارع هل هم بيشوفوا إندونيسيا كدولة متقدمة؟ فخلينا نشوف آراء الإندونيسيين في الموضوع ده. Apakah Indonesia negara maju? Indonesia maju? Ya, maju. Oh ya. Ya, kalau menurut Mbak, apakah Indonesia negara maju? Maju. Ya. Maju. Sangat maju. Kenapa? Ya kaya dengan rempah-rempah, makanan banyak, sehat, tanaman. Ya betul, karena sekarang ini kan masalah kenegaraan itu sudah maju, apalagi sebentar lagi kan di 2023 mau meluncurkan satelit lagi, Satria itu, Satria 1 itu. Nah, insya Allah nanti semakin baik hubungan antara negara Asia maupun Asia Tenggara maupun di global untuk seluruhnya, karena itu nanti komunikasi kita akan semakin maju. اما بقى الكاتيجوريز التانية اللي ممكن نتكلم عليها بخصوص هل اندونيسيا متطورة ولا لا، فحاولت اعملها لكم بشكل نقط معينة. اول حاجة لفتت انتباهي المواصلات في اندونيسيا، رغم ان المواصلات في اندونيسيا مش متوفرة في كل المدن ولكن موجودة في مدن مدن لا. بنتكلم على المواصلات العامة، يعني بنتكلم على الباصات والمتروات والحاجات العادية، لانه اغلب الاندونيسيين بيستخدموا الموتورات، يا اما ممكن تستخدم الاونلاين تاكسي اللي زي جراب وجوجيك ودرايف وماكسيم وحاجات كتير قوي ممكن تختار منها. بس لما نيجي نتكلم على المواصلات العامة، الباصات والمترو عامل ازاي، فهو مبدئيا كده جاكرتا هي فيها MRT اللي هو المترو، وفي برضو حاجة اسمها ترانس جاكرتا، وبرضو في المدينة اللي انا اصلا بدرس فيها اللي هي مدينة يوجياكرتا في حاجة اسمها ترانس جوجا. اللي لفت انتباهي ان المواصلات دي متطوره جدا، يعني الباص فعلا نظيف وفيه فاسيلتيز مريحه جدا وما تحسش ان انت متضايق، بغض النظر ان الباص في جوجا بيتاخر جامد، لكن مثلا هنتكلم في جاكرتا، ففي جاكرتا مخصصين طرق للباص عشان ما يدخلش في الزحمه بتاعه جاكرتا وتعرف تنجز نفسك. برضو من الحاجات اللي شفتها متطوره في اندونيسيا هي طرق الدفع الالكتروني، وعملت فيديو خاص عنها تقدروا تشوفوه واللينك موجود في الديسكريبشن. فكره الدفع الالكتروني بتسهل علينا حاجات كتيره قوي، بتسهل علينا ان احنا نخلص معاملات بشكل اسرع واسهل ومن غير ما نستخدم كاش كتير، والفكره في السرعه في الاداء وتوفرها وتنوع البرامج اللي ممكن تستخدمها، مش برنامج واحد، ده هو اكتر من برنامج. رابعا بقى وهي حاجه مهمه جدا وهو التعليم الجامعي في اندونيسيا. حقيقه ممكن نقول ان التعليم الجامعي في اندونيسيا هو مش احسن حاجه في العالم ولكن في تطور واضح وصريح وملموس. يعني مثلا التكنولوجيا المستخدمة في الجامعات السيستم، وفي حاجة اسمها ديجيتال لايبراري تقدر تدخل على مكتبة إلكترونية في الجامعة. كمان السيستم نفسه، وده ساعدنا برضو وقت الكورونا، ان احنا لما في كورونا كنا بنستخدم كل حاجة اونلاين، فما كانش فيه مشكلة لان السيستم اصلا كان موجود. ثانيا الفاسيلتيز اللي بتبقى موجوده في الجامعه اللي هي ال زي البسين، الجيم، القاعات المحاضرات، حاجات كتيره قوي، واحنا بنتكلم على جامعات حكوميه مش جامعات خاصه. كمان انه بيعتمدوا على البحث العلمي بشكل مكثف. ممكن التعليم في اندونيسيا مش احسن حاجه، ولكن الفكره ان هم بيطوروا من نفسهم. برضو سالت اصحابي وزمايلي رايهم عن التعليم في اندونيسيا ومن تجربتهم ايه، ويلا نشوف. التعليم في اندونيسيا متطور ولا لا؟ السؤال ده يعني مش سهل ان احنا نجاوب عليه، ومحتاج ان احنا نعرف الاول بنتكلم على انهي جامعه. ولكن في حاجتين يعني بحبهم في التعليم في اندونيسيا. اول حاجه هو ان في يعني تطوير مستمر. لو زرت جامعه معينه السنه دي فغالبا السنه الجايه هتلاقيها شكلها افضل، هتلاقيها السيستم فيها افضل. تاني حاجه بحبها في التعليم في اندونيسيا هو انه مركز على الجانب العملي. يعني حتى لو المواد اللي بندرسها تكون مواد نظريه ما فيهاش حاجات عملي كتير، بيحاول ان هو يدخلك فيها الجزء العملي، ودي حاجه يعني لطيفه. فنقدر نقول التعليم في اندونيسيا جزء منه متطور والباقي في مرحله التطور، لسه بيتطور يعني. Education system is really good in Indonesia. Some universities
education system is in English, so it's a really good chance for international students to study in Indonesia. And even Indonesia had a really good plan to more develop their country because every year Indonesia is providing more than 600 scholarships for 47 countries to come to Indonesia and learn Bahasa Indonesia and learn their culture. So Indonesia had a plan to make Bahasa Indonesia as an Asian language. For example, English is an international language. Everyone learning English. English is really important in this term, but Bahasa Indonesia will be the second international language. This is the plan of Indonesia. So in next few years, Indonesia will be more developed country. Even in superpower, Indonesia including 16 number. Indonesia is in 16 number in superpower. So it means Indonesia is already developed country in my point of view, as I know, as what I studied and what I see in these 3 years. And even in this university, and these 3 years I saw, they made more than 6 buildings. It's not normal building, but they built a very big building. Even maybe Rania will show the around of this university. التعليم متطور في إندونيسيا، لكن أنا بدرس هنا ماجستير. تجربتي ممكن تكون مختلفة عن أصحابي اللي في الجامعات التانية أو أصحابي اللي بيدرسوا البكالوريوس. في الماجستير مش عارفة البكالوريوس نظامه إيه، لكن التعليم كله بتبقى على الطالب، الواجبات على الطالب، الفصول إحنا اللي بنشرحها، الدكاترة عاملين زي المشرفين. فالمشكلة في نظام التعليم دوت على قد ما هو متطور وكويس، بس ناقصه كتير تحسين وتطوير. التعليم في مصر معتمد على التلقين، ان الأستاذ أو الدكتور هو اللي بيتكلم والطالب بيتلقن فقط. أما في إندونيسيا العكس، هنا الطالب عليه كل حاجة، وللأسف العيب في الموضوع دوت إن مش كل الطلبة اللي بتشرح بتبقى عندها القدرة إن هي توصل المعلومة. أما التعليم الأكثر نجاحا بيبقى معتمد على الدور الاتنين، متقسم بين الطالب وبين الدكتور أو الأستاذ. وأتمنى أن يكون في إندونيسيا أكتر كده، خاصة لما بيجي حد أجنبي يتعلم هنا بيتعب قوي في النظام الجديد دوت. فشايفة أن الأفضل أن هو يحصل توازن بين دور الأستاذ وبين دور الطالب. والتعليم هنا فعلا متطور، بس محتاجين ان هم يشتغلوا عليه، هيقدروا يتقدموا جدا. خامس نقطة معانا وهي الستارت ابس او الشركات الناشئة. الحقيقة ان اندونيسيا بيئة خصبة جدا للشركات الناشئة، والدليل على كده انه شركات بدأت كستارت اب زي جوجا دلوقتي بقت شركات كبيرة وضخمة. وكمان في شركات تانية زي اللي بتنتج هدوم او اللي بتنتج منتجات تانية مختلفة او شركات ليها علاقة بالانوفيشن. فالستارت ابس كتير ومتنوعة وبتكبر بسرعة. بعد بحث كده لقيت ان السبب في الموضوع ده هو الحكومة والتكنولوجيا وسهولة المعاملات وقلة التكاليف اللي موجودة في اندونيسيا. في نقط تانية جمعتها لكم في كاتيجوري سميته تفاصيل صغيرة بس بتفرق عشان نعرف اكتر هل اندونيسيا متطورة ولا لا. منها مثلا رقم 1 الانترنت في اندونيسيا. الانترنت في اندونيسيا ممكن يكون مش زي بلاد متقدمة زي كوريا وبلاد تانية كتير سرعة الانترنت فيها فحيتة، ولكن الانترنت فعلا سريع وبيخلص وبينجز، وفي نفس الوقت سعره مناسب جدا للناس. ومن غير زعل، هو الانترنت في اندونيسيا احسن بكتير من الانترنت في مصر. برضو من التفاصيل الصغيرة بس بتفرق وجود حاجة اسمها convenience store. convenience store دي هنا في اندونيسيا في منها حاجة اسمها اندومارت، في حاجة اسمها الفامارت، في سيركل كي. في مصر حاليا بقى في حاجة اسمها سيركل كي بس هي لسه غالية. انما الفكرة في الconvenience store اللي موجودة هنا ان هي رخيصة ومتوفر فيها فاسيلتيز كتير تقدروا تستفيدوا منها. يعني مثلا ممكن تيجي هنا وتشرب قهوة، ممكن تيجي هنا وتخلص معاملات زي مثلا تخلص دفع فاتورة الكهرباء او تشتري تيكت للباص او للطيران. في حاجات كتير قوي تقدروا تعملوها في الكونفينينس ستور. هناخد تور كده فيها ونشوف.
ساعة ما جينا اندونيسيا اكتر حاجة لفتت نظرنا ان العربيات الموجودة كلها موديل حديث. يعني نادرا جدا ما تلاقي العربيات الموديل القديم اللي هي التسعينات اللي هي لسه السيات والحاجات القديمة اللي عندنا الشاهين مثلا، لكن كل العربيات الموجودة موديل حديث. حتى لما بتطلب اللي هي العربيات الاونلاين زي اوبر بتجيلك عربيات حديثة. والسبب يعود ان اندونيسيا بلد رقم 2 في جنوب شرق اسيا في تصنيع العربيات، وتصنع لشركات كبيرة زي تويوتا وهوندا ومرسيدس، ويعني مكتسحة. حتى دلوقتي في مصر بقت العربيات الجديدة بتلاقيها ميد ان اندونيسيا. في النهاية ايه هو بقى جواب سؤالنا؟ هل اندونيسيا بلد متقدمة ولا بلد نامية؟ حقيقة اندونيسيا مصنفة عالميا من الدول ذات الدخل الفوق متوسط، وكمان في نمو اقتصادي كبير بتحققه اندونيسيا في الاونة الاخيرة. ولكن لازم نميز ما بين حاجة مهمة جدا، النمو الاقتصادي والتنمية الاقتصادية. التنمية الاقتصادية حاجة والنمو الاقتصادي حاجة تانية خالص. التنمية الاقتصادية عشان تحكم عليها، عشان تقدر تقول البلد دي متقدمة ولا لا، ففي مؤشرات كتير لازم تخلي بالك منها مثلا البنية التحتية للبلد، متوسط دخل الفرد، مستوى الرفاهية، نسبة الفقر، نسبة البطالة الموجودة في البلد، التكنولوجيا المستخدمة، الصناعات اللي موجودة. حاجات كتير قوي تقدر ان انت تحكم على البلد دي متقدمة ولا نامية. حقيقة اندونيسيا لسه بتعاني من نسبة فقر كبيرة، وكمان البنية التحتية لسه فيها مشاكل. مثلا انه الجزر اللي بره جاوا لسه بتعاني من البنية التحتية ومن الفقر زي بابوا وزي الجزر الشرقية. وده يعود لان اندونيسيا بلد كبيرة جدا، مساحتها كبيرة جدا. على قد ما ده ميزة ان عندها موارد اقتصادية كبيرة، على قد ما هو تحدي بسبب كبر المساحة والسنتراليزيشن اللي موجود في جزيرة جاوا. ولكن اندونيسيا بتحاول تحط خطة، والرئيس الحالي حاطط خطة انه بحلول 2045 اندونيسيا تكون متصدرة في الدول المتقدمة. انتوا رأيكم ايه؟ هل بتشوفوا اندونيسيا بلد متطورة ولا لا؟ وتفتكروا نقدر نتعلم من النموذج الاندونيسي في ان احنا برضو نطور من بلادنا، لان اندونيسيا قدرت تحرز تطور في مجالات كتير متعددة؟ قولوا لنا رأيكم، هستنى رأيكم في التعليق، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.